وطبعا في حدث كذلك على مستوى القارة السمراء، حدث الموندياليتو، هذا مفخرة بالنسبة لإفريقيا ومفخرة بالنسبة للعرب كذلك. كأس العالم للأندية تعود إلى المغرب، وهذه نعتبرها كذلك محطة بالنسبة للأفارقة وككل، الأفارقة ككل وليس المغرب. الموندياليتو قريب، كأس العالم للأندية قريبة، المغرب في الواجهة، وفي كأس العالم للأندية محطة بالنسبة للأفارقة كما ذكرت، بوجود الأهلي، بوجود نادي الوداد الرياضي في حدث سينطلق بعد أيام قليلة، وهذه محطة كذلك من المحطات المهمة في انتظار الكاف وفي انتظار الفيفا، كما هو الحال بالنسبة لكأس إفريقيا لأقل من 17 سنة وكأس إفريقيا لأقل من 20 سنة. لكن الحدث البارز هو كأس العالم للأندية، لأن إفريقيا ستكون محطة الأنظار من بوابة المملكة المغربية من خلال كأس العالم للأندية بمشاركة أعتد الأندية الريال مدريد وفلامينغو والوداد والأهلي والهلال والساوندرز وأوكلاند سيتي. نحن مقبلون على مستوى كبير من الفرجة والأداء والمتعة والحضور الجماهيري الكبير إن شاء الله، لأن احتضان كأس العالم للأندية في المغرب هو مفخرة للمغاربة ومفخرة كذلك للأفارقة. الكرة الأمامية، وبالتالي فالمغرب في الموندياليتو سيكون مرآة بالنسبة للأفارقة تجاه العالم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.